السلام عليكم الاخوان ديالنا. اليوم جينا نديروا الاجواء ديال التجاره. اليوم اصحاب الفراشات غنسولوهم اليوم المعاناة ديالهم. الخوت زيد اخي، غنشوفوا. شوف الاخوان، غنسولوا هذا الراجل كبير مسكين راه كيفكر. هذا السيد هذا غندخلوا عنده غنسولوه. لا، السلام عليكم جاردينا، نسولوك الله يرحم والديك. المعاناة ديالك التجاره، الشريف ديالنا عمو. مزيان خويا، خا الزنقة. نهضروا شوية. فيها شويه، وين الله يجعل البركه، ما حنا شوية الزنقة وين مزيانه. كنشوفك كتفرج في الارض. السلعة هذه كتبقى لك هنا كتبات هنا ولا كتدخلها ولا؟ كندخلها وكنعاود ندير واحد الكراج هنايا ونعاود نجيبها. كاينه تماره، كاين تماره شوية ماشي. وفين كتدخل هاد السلعة هذه الله بارك، فاش كتدخلها؟ وكندخلها بوحدي بحال هكا، نوبا ناخذ moto، نوبا كندفع الكاروسه ندفعها بوحدي. وشنو هو الطلب ديالك؟ شنو الطلب ديالك؟ شوية الطلب ديالي الله يجي يعمل ربي يسخرنا في شما يطير وصافي. هادشي اللي كنطلبوا عند الله سبحانه، شي حاجة قليله ماشي كثير. الاخوان، هاد السيد هذا في الحومه الشوك اخوتي، اللي جا شي واحد الحومه الشوك زوروها الاخوان وشوف الطلب ديالو. الاخوان شوف الطلب ديالو هو شي مواطن راه معذب الكروسه الاخوان كيدخل فيها السلعة. الطلب ديالو هو شي موتور. الله يسهل اموركم والاخوان الله يكبر بكم. قبلت صافي. يلا الاخوان، شوف واحد السيد راه فين هو، غنمشيو نسولوه اخوتي. السلام عليكم، نسولك عمي ديالي الله يسهل عليك. كيفاش المعاناة ديالك هنا التجاره، كيفاش المعاناة ديالك؟ الحمد لله ونشكر وليدي، احنا نتعاونوا مع الوقت الزمان وصل. ياك؟ الف غادي. معذبين هنا، كيقولوا اصحاب الفراشة مساكن معذبين. لا لا، اش خرجوا لنا الخير، راه المشقة والمتاعب والمصاريف. ياك؟ واو شي الف غادي والف جاي. والطلب ديالك شنو هو عمو؟ الطلب ديالك؟ ما انا انا ما تبقى في امور الله يدوز في طاعته، انا ما تابع في والو صافي. الحمد لله. دابا اتينا راه تبارك الله كبير ومازال في الشارع، ما كاينش اللي يعاونك، ما كاينش اللي يعاونك. بوحدي. وحدك. الله يسهل لك الامور. اخوان هذا السيد هذا اخوتي، هذا السيد هذا اللي شي واحد طلع الحومه الشوك الاخوان، عنده السلعة ديال الميكا هنايا مازال، الصنداله ديال الميكا. زوروا اخوتي، هذا الدخلة ديال الحومه الشوك، زوروا زوروا صافي. الاخوان واحد السيد هو كيفتش السلعة، شوف هذا السيد هذا كيف السلعة. السلام عليكم، نسولك اخي. بخير اخي، هانيه كلشي مزيان. نسولك اخي، المعاناة ديالك هنا في التجارة كيفاش الامور؟ مستورين الحمد لله. الحمد لله الحمد لله، الامور مزيانه، الامور ميسرة. الصيفية دابا فهمتي؟ الصيفية عارف الصيفية كيجيو الزوار من برا، الزوار من الداخل، هذا الداخل. الحمد لله. وعندك شي ثمن مناسب هنا يجيو عندك الناس؟ مناسب. الاخوان اللي جا شي واحد من الحومه الشوك اخوتي، اللي جا شي واحد من الحومه الشوك زوروا هذا الانسان هذا، عنده صناديق ديال الرجال، زوروها اخوتي. هذا هو الانسان اللي خصكم تدعموه الاخوان، وفهمتي، وتجيو تشرو من عندهم اخوتي، وفهمتي الامور، فهمتي. الله يسهل اموركم. الاخوان غنسولوا هذا السيد هذا عاوتاني المعاناة ديالو، غنسولوا هذا السيد هذا المعاناة ديالو. خاي ديالي نسولوك اخاي ديالي، المعاناة ديالك التجارة اليوم والعواشر هذه والعاشور، كيفاش عامله الامور؟ نشيور العام اللي فات خدمنا هي تبارك الله هذا العام هذا، المهم ما نقولوش بركة الله ولكن الحمد لله فهمتيني. الامور ميسرة بعدك ولا والو؟ شوية وصافي عرفتي. البراني ما دخل، البراني ما دخلش ياك؟ كيكون داخل البراني بقيتو الاخوان. الا جا شي واحد الاخوان الحومه الشوك اخوتي، زوروا هذا الانسان هذايا، تعاونوا معاه في التجارة الاخوان. العاشور بغى شي حاجة العواول، مرحبا بكم اخوتي، والله يسهل عليه في شي محل هذا، دعوا مع شي commentaire الاخوان. شي واحد شوف عندي الاخوان اصدقاء كنت تفاعلوا معاه، ديروا الله يسهل عليك اخويا العزيز، الله يكبر الله يسهل لك الامور اخويا العزيز، ديروا like و partagez وشكم المزيون. الله يكبر بك اخويا. اللي جا الحومه الشوك اخوتي زوروا هذا الانسان هذا، الله يكبر بكم اخوتي.